سبحان الله، شايفين الجمال ما شاء الله. بصوا القطة دي احنا على السلم من ساعة ما اتولدت كانت مامتها ولدتها على السلم قدام الباب بتاع الشقة. ومن ساعة ما مامتها ولدتها وهي بتقعد بقى وهي قاعدة على طول على السلم، احنا بقينا نحط لها مية واكل. فبدأت تكبر بقى شوية بشوية كده وايه، وبقت ايه، وولدت على فكرة دي يعني حوالي 3 مرة تولدها على قدام الباب بره. ولادها بيكبروا برضو ما شاء الله، بيبقوا جمال هنا وقاعدين بقى على السلم على طول. بص، دي لسه والداهم بقى بقالهم اسبوع. بصوا، سبحان الله. اه بصي جعانين بقى. انا بقى محمد وجانا فرحانين بيهم قوي، عايزين بقى ايه يقعدوا جنبهم 24 ساعة كده. ناموا ليه كده؟ ناموا يا جنى. الابيض في اسود دي شبه مامتها دي، بصي هتنام، هتقضيها عليها ازاي. والله. والصفرة بترضع. الصفرة بقى جعانة بترضع، بتدور. بصوا الرمادي دي باين لها ولد عشان راسها تخينة. احنا ما نعرفش بقى مين ولد ومين بنت. هي كميلة، هي عشان عارفانا فممكن بتخلينا نحسس عليهم عادي، لكن لو مش عارفانا كانت حبشتنا. الله. بصوا سبحان الله، اكنهم بني ادمين يعني. كميلة انتي. ايه عايزة ايه؟ عايزة تخرج. اه احنا عشان دخلناهم جوه الصالة هما وقفنا باب الشقة، عشان هي كل ما ندخلهم عشان نصورهم عايزة كده تطلعها، بتشيلهم في بقها وتخرج بيهم تاني، يعني عايزة تطلعهم مكانهم، مش حاسة بالامان كده. بس لما حسسنا ليها وهديناها عدت قعدت كده. امم تعالي كميلة. بدأت تمشي اهي، عايزة تمشي شوية. زي بتزحف كده. تعالي بتستكشف المكان اللي هي فيه. امم مفيش. زي احنا عينيها زرقاء، عينيها زرقاء. مفيش امس. جميلة. دي عايزة تنام. احنا احنا لفي كده، لفي تعالي. بس يا جماعة ايه يا جانا، تعورك، تعورك يا ماما. بس يا حبيبتي ما تشيليهاش تاني عشان ممكن تخربشك، الكبيرة تقوم تخربشك. شيلها. بسم الله، مقطقطين. احنا عايزين نفتح باب الشقة ونشوفها هتشيلهم بقى عشان تخرج بيهم ولا لا. افتح كده افتحي يا جنى كده باب الشقة. عايزين نشوفها هي لما تشوف الباب بيتفتح بقى هتخرج بيهم ولا هتفضل. اهي استنى، فتحنا الباب دلوقتي. نشوف بصوا هتعمل شوف ايه. هتعمل ايه. بصوا اهي بصت على الباب لقيته اتفتح. استنى نشوف هتعمل ايه بقى. استنى. نضفه ومش هتدخل. هي لو ما قامتش وشالتهم يبقى كده ايه، طمني. اطمنت بقى. عارفة. لا اهي. اه كده اطمنت، صح كده اطمنت. هي بص. حلوة. هي كده خلاص، سيبي الباب بقى مفتوح برضه اما نشوفها هتعمل ايه. بص عمال تبص، هي كده بتبص على باب الشقة.
بيعملوا لنا دول يعني دي آه. عايزة اتنين بقى مقطقطين. بتدور على قطة مقطقطة. ها، هي كده حاسة بالأمان بقى، كده خلاص مش هتخرج. ايه؟ مع ان اول ما طلعناهم بقت بص عمالة تشيل وتطلع فيهم تاني، تشيل وتطلع فيهم تاني. يا جنى ما تحاوليش تمسكيها يا جنى عشان هتخربشك. مامتها يا حبيبتي هتخربشك، انا بحسس هي مش عايزة حد يلبسهم. متمسكهاش. ايه ده ايه ده؟ بصوا عايزة بصوا خارجة بيهم ونازلة على السلم. نزلت بيهم. بصوا جت تاني اهي جاية، بصوا نزلت التاني ايه ده؟ في مكانه، ايه ده اشمعنى؟ وجيت نامت جنب دول. طب فين التاني؟ ودته فين؟ طيب نزلته في مكانه. طب ايه نامت ليه وسابت التاني تحت؟ مش هتاخد دول تنزلهم هما كمان ولا ايه؟ ايه ده صحيح، نزلته وسابت دول ليه؟ ايه ده؟ يمكن عشان لقيت التاني بيتشال كتير. ممكن بيتحرك كتير، مش ثابت جنبها زي دول، خافت عليه. يمكن. طب احنا هنجيبه لها تاني يا جماعه، هنجيبه تاني. ونشوفها بقى هتنزله تاني هاتوا ولا تاني كده نشوف هتعمل ايه. لا بس بصوا هتشيل التاني كمان توديه. بصوا علشان بصوا شكلها ده تنزل بيه هي نزلت تنزل التاني. ده تاني ده هو هتوديه هو كمان. احنا طلعنا ده هو على السلم من اهو، بس شيلته تاني ونزلت. هي نزلت خلاص تنزل التاني خلاص كمان. بصوا فاضل واحد، هنشوفها دلوقتي بقى تيجي تاخده ولا ايه. بصوا يا جماعه بتدور بصوا جايه تاخده اهي، جايه تاخد ده اهو تاني بتدور عليه. بصوا اهو سبحان الله. بصوا اهو بصوا هتنزل بيه اهو. هتحطه تاني قدام في الكرتونة بتاعته. يلا بصوا يا جماعه هي جابتهم هنا في مكانهم هنا، وهم اللي انا خايفه اللي تاخدها منهم تاني. بصوا يا جماعه دلوقتي بصوا تخبيهم وراها عشان خايفه حد ياخدها منهم. خايفه خالص. بصوا يا جماعه شكلهم حلو. خلاص نزلتهم تحت اهو، حطهم في مكانهم. خايفة بقى عليهم كده.